السيدات والسادة، قناة صوت فايدة الإخبارية تتابع عمليات الإنقاذ البحري النهاردة من شاطئ الزهور، الشاطئ الشهير في أكبر مناورة بحرية لعمليات الإنقاذ البحري. وإحنا دلوقتي أهو بننفذ برنامج مهم جدا. الغريق طالع قدامنا اهو، وهنشوف الاسعافات الاوليه اللي هيجري لي المنقذ. اشتغل يا رمضان. ها هذا يا رمضان، اتكلم. انت بتعمل ايه؟ ايوه يا باشا. بتعمل ايه؟ بعمل اشتغل. ضغط على الصدر تمام وبعد كده بعمل له كوبلة الحياة. تمام تمام كده. طيب انت قول لنا، انت قلت جبت الغريق ازاي؟ يعني احنا عايزين نعرف انت جبته عملته ازاي. هو دلوقتي فاق تمام اهو. تمام فاق اهو. تمام. انت جبته ازاي بقى؟ انا بص، انا قاعد متابع الناس كلها قاعدة. حاسس بحاجه يا ابني؟ حاسس بحاجه كويس يعني؟ ها؟ لقيته عمال يغطس ويطلع. تمام. نزلت جري جبته على البدال. تمام اول ما جبته تمام. مع الحاجات دي اتعملت، الحاجات دي طلعته وجبته على البدال تمام. وعملت له التنفس الصناعي، كوبلة الحياة والضغط على الصدر والحمد طب لله. انت لما جبته وهو غرقان، انت رحت له منين؟ لا، من اي ظهره. مكان رحت؟ من ظهره. من ظهره. طب يا ريت كده انت ورينا كده عملت ازاي؟ عملت ازاي يعني؟ اهو. عملت ازاي؟ جبته من ظهره ازاي؟ يعني انا نزلت كده. انت دلوقتي في الميه. انت دلوقتي في الميه. جبته ازاي بقى؟ ورينا. تمام. انت جيت له من ورا. جيت له من ورا. تمام. جيت له من ورا وسحبته كده على. لكن لو جيت له من قدام لا، هيمسك فيا. صح ولا لا؟ هيغرقني، ممكن يخربشني، ممكن يعمل اي حاجه. برافو عليك يا حبيبي كابتن باشا. رمضان. واحنا بنتابع معاك عمليات الانقاذ. اظن السنه دي يعني الامور تمام يعني. لا، الحمد لله تمام. المناورات اللي احنا بنعملها على طول، لا. مفيش حالات غرق، لا، مفيش الحمد اي لله. مشاكل. احنا شايفين ما شاء الله الناس كتيره. يا ريت الكاميرا تجيبها لنا. الحمد لله. الناس بص كتيره اهو في البحر. ما شاء الله مفيش السنه دي اي حاله غرق، مفيش السنه دي الحمد لله. لا، الحمد لله. واحنا ان شاء الله معاكم في كل شط باذن الله. هنقعد لله. مع المنقذ ساعه او ساعتين، نعمل المناورات اللي انتوا شايفينها. وشد حيلك، ومتشكرين جدا. الله ينور عليك. الله يبارك لك. شكرا. السلام عليكم. صار جد.